بسم الله الرحمن الرحيم، سلام الله عليكم متتبعي صفحة أم باقي نيوز. كالعادة خوتي، نحن متواجدون بسوق المواشي لمدينة أم البواقي يوم الثلاثاء الموافق لي 28 ماي 2024. كالعادة خوتي، السوق راهو ممتلئ، يعني ما شاء الله أسعار خيالية نارية. سنوافيكم بالتفاصيل الموجودة في السوق على بركة الله. كما راكم تشوفوا خوتي، السلعة هذه يعني السلعة المتوسطة، يعني اللي مال يعيد بها المواطن البسيط كما نقولوا حنا. خويا تقي. جبت شي واحد. هذه خويا تاقي عطاو له 68 100. تسمى يعني السلعة هذه كما نقولوا حنا السلعة المتوسطة تاع المواطن البسيط تاعنا، يعني تاع عبد الشهر مسكين. يعني شوفوا لحقت 68، الله المستعان. يعني كاين كيما هذا، واش عطاوك هنا غالفة؟ هذو عطاو له 12 و700، 12 مليون و 13 و700، 13 و700، عفوا خوتي، 13 و700. هذو عطاو له 12 و300، 12 و300. الله المستعان، ربي يجيب الخير وخلاص. والعدوى 10 ملايين و700. صور لهم تاكي، صور هنا. 10 ملايين و700 تاكي. واش عطاكم هنا؟ 97، عطاوهم 97، 9 ملايين و700. والعدوى الخيارية 10 و200، 10 ملايين و200. والعدوى صح هذا ب 6 ملايين. خرفان خلاص هذا، ربي يجيب الخير وخلاص. ماني عادنا 95، 9 ملايين ونص. ويا ماني عاد 11 مليون و300. واش عطاوك هنا الحاج؟ حمزة واش عطاوك؟ الله يربح حالك. وهذوك اللي مثل وهذوك اللي عندك يا حمزة، هذو 93 اعتقد، 9 ملايين و300. واش عطاوكم الناس لنا حنا؟ الله يربح، الله يربح اخويا. نروحوا عند السلعة الرقيقة اخويا تاقي للمشاهدين. واش عطاوك؟ غادي يعطوا 39. اسمع تاقي، شوف 39. احكي الكروب تاعك تروح. واش عطاوك ورزه؟ 11 200. 11 و200. مرحبا بك. بيك اخويا، سلعه ما شاء الله، عطاو 11 و200. ومازال ما بدلش اخويا ها. واش رايك في السوق تاع اليوم الناس ملاح؟ اخويا خير ربي، الله يبارك ما شاء الله. سمعت سوام هذو ما ملاح ولا ما همش ملاح؟ والله خير ربي، الساعة في البركوس خير ربي، في البركوسه والاخر شوية زايدة. المهم في البركوس الله يبارك. والبيع كاينه. البيع الله يبارك كاين. الناس راهي تشري normal. شي normal خلاص. الناس كانت قالوا لها على تاع رومانيا هذيك والاخر ما كانش. تسمى الهضرة تاع رومانيا ما كانش منها. ما كانش، ما ظنيتش وما كانش منها، وربي يعطينا ما يصلح بينا. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. وربي يرضينا. امين يا رب. هضره مليحة اخويا، ربي يهنيك خويا، ربي يجيب السوق. واش عطاوكم بالخرفان هذا؟ 45 نحو نوه. عطاو له 42. خروف صغير خلاص. في الكاميرا قاعدة تبينوا باللي كبير وهو صغير. واش عطاوكم الناس ملاح؟ واش عطاوك؟ 14 ما تاخذ 15 و600، وهذاك اللي من هي 14 و700. واش عطاوكم؟ 95 ونص. عطاو له 95 ونص، 9 ملايين و 550. هم زوج خرفان ملاح. واش عطاوك في الكيلو؟ هذا روح تشوفها تاقي. 51 ونص، انت صغيرة خلاص. وهذيك اللي من هي واش عطاوك؟ 39. 39. الزوالي يا حليل، الله المستعان. روح روح هيا يعطينا كلمة. واش رايك في السوق تاع اليوم؟ السوق واش راح دير، كاين فيه والو، كاين رخيص وكاين غالي، حاجة المليحه غالية. حاجة المليحه غالية. حاجة المليحه غالية. واش رايك السوق منه جاي يهبط يطيح؟ مازال يطلع. ها؟ مازال يطلع. الله المستعان. مازال يطلع. واش عطاوك اخويا في الخرفان هذا؟ 47 ونص. خرفان ملاح نظاف، عطاو له 47 ونص. ربي يقدر الخير وخلاص. ويا حبيبي واش عطاوك؟ السلام عليكم. 78. هذو عطاو له 78. صافي يا اخي رسيم. واش رايك في السوق تاع اليوم؟ ربي يبارك، السوق تاع اليوم راك شويه، اليوم سوق بيضاء غالي على اليوم. شوف. غادي تاع اليوم 72. تسمى السوام هذا وراك شويه. راك فيه. ربي يجيب الخير. امين ان شاء الله، عياد ياكل عيد ربي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ها؟ اخرج مليح لي بوكاسكيطه. عماد واش عطاوك؟ هذا خروف عطاو له 52 ونص. ها؟ مشى على بالي هي خروفه. باينة السلعة المليحه باينة. واش عطاوك؟ الله يربحك. واش عطاوك هنا صاحبي؟ 18 في زوج. قدا؟ 18 في زوج. 18 في زوج، يعني 9 ملايين الواحد. 9 ملايين الواحد عطاوك. واش عطاوك هنا؟ 27 100. واش عطاوك الناس النحل؟ 7 ملايين و100. 7 ملايين و100 عطاك. إذا كما تشاهدون أخوتي أسوام خيالية نارية موجودة بالسوق، نسأل الله العفو والمعافاة. يعني نتمنى الموالي يحسوا بالمواطنين مساكن، والله كارثة كارثة. يعني شعيرة من شعائر الله راهي رايحة نحو الزوال، يعني بالأسوام هذه راهي أسوام خيالية، الله المستعان. ربي يقدر الزوالي مسكين. وللتذكير فقط خوتي، بالنسبة لخوتنا اللي راح يعيدوا، خوتي ما تقولش بلي رانا راح نشري الأضحية على ثلاث اولاد، ما تقولش بلي راح نديرها باش يشوفوني الناس. أضحية راهي تقرب الله عز وجل، راك تشريها باش تقرب لله عز وجل، راهي شعيرة من شعائر الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.